سبعة قطعونا. علي عادل خويا اوبيرا كان طالبك، كان يصبر في وحدين، قال لك روح عندي. عقل l'affaire تاعك سمو تاع ورده، واش من الشابة راه عندها 50 عام. عقل السيد كي درتو له في دراهم تعقل 200 مليون passe. اه عادل، ما كملتناش الحكايه. صح، كملنا الحكاية، هذيك كملنا. قصة تاع دوار الناقوس ما كملتناش عليها. نعرفك غاية عادل، هاد الناس هادي من بعد غادي يتكاكوا ياك، غادي يقولوا عادل تاع عادل. كمل كيما راك واهدر كيما راك، اهدر كاع la vérité شاكاين. هو milieu زعما، بصح كي يقبضوك حكيم يعروك، كي يقبضوك بوندا يعروا رجالهم كي يكونوا بزاف. ولا نيشان. وكاع يكرهوني، وي عادل انت اخونا من عدو. عادل، كمل، راني معاك خويا عادل. عادل t'as vrai les hommes avec un grand H. ça va عادل، راك مليح؟ الحمد لله خويا، ما تقاطعنيش في الكلام ونقاطعك. غادي انا غادي نسكت، غادي ندير ال mute وغادي نسكت كاع. لا، باين نسقسيك انت، كيبان لك، باين نسقسيك قبل ما دير mute، كيبان لك واحد كيما بونوار انت من مستغاني، كيبان لكم انتم اصحاب مستغاني؟ Criminel، un assassin. الله يرحمك. شفت بونوار انت، الناس تشوفك في الجزائر، هذا انسان ولد فاميليا ساكن في هذا، ما خالص، هذا ما كذاب، هذا ثاني رده من المخزن، ثاني رده من المخزن. هاو الاخطر خويا، كل شيء كذب. ندير لك الاعلام وشغل زعما نهفك الوطنيه، شغل هو كيما هكا بونوار. شغل بونوار انا معايا صاي، انا ما انا نعرف انا نقله في ال milieu، ماشي milieu. خطره خطره نضحكك، هو كان يسكن في القهوه، ما عندهاش وين يسكن، سكنوه la famille الحنش. الحنش زوج بنته البونو، ماشي هو مات بو الحنش، كي مات عرفت الحنش هذا كي داير الاخت خويا، خانس ملياردير، خانس بوني، خانس كرعيه بالبونتوفله، خانس خانس اكثر من دافي تاع الحديد. ها باش يدير دافي، دافي يشري حديد مخيون، l'auto تجيبها له مفدقه l'auto يدخلها، يشريها عليك حديد. ايوه. اش كيف انا نهضر معاك هضره اللي يفهموها ناس تاع بكري والناس كبار. oui، هذا بونوار ما يدخلش البلاد، لا عادل. Jamais. ما يدخلش. Jamais. غير ينساها ينساها. Jamais. مهدي، السلام عليكم خويا، كي راك داير؟ عادل. الله يحفظك. الراجل la famille مختاري، هذا معروف في كاستور، هذا بوه نقي وطاهرين، هذا ولاد حق. الله يبارك. لا، هذا ماشي للشكر، انا ما كان لا هذا ما هذا تشكم له ولا ما تشكملاش ما غادي يعطيك والو. هذا ماشي زواوي البر، هذا صاحبي ونعرف صحابي بزاف، هذا ما يسحقوا والو. آه، خويا. هذا خويا، بوه كان يخدم في ال port، ما الله يبارك، ما قبضك على البنكه، ما c'est une directrice. اي انت بغيت تجي في النهار la famille مختاري. Incomparable. هادي تاع بكري حنا عادل تاع خويا تاعو. بصح قطعتك عادل في الهضره، هذا بونوار شتاه طايح في وطني، يسمي روحه علي مهدي. La Pointe. مهدي، كبرت حدايا، كبرت حدايا. اسمع عادل، عباك هنا شام يقولوا لي، هنا يقولوا لي انت معسكر معسكري، واني مخليهم على هواهم وصاي. قول لهم لا، انا normal. مطنن خو مهند مطنن، قول لهم انايا. اسمع. مع مرت بونوار، هذاك هو الفيلم. والله راني مخليهم على هواهم. اسمع، انا نرسل لك invitation كاع باش تاكسبتيني عادل، او ولدك سايري، راني غير نرسل لك. سايري خويا، عندك ناس la famille سايري، هادو معروفين، هادو في دوار بالقايد، هادو les anciens تاع وهران، la famille راني سايري. من الصباح غير نرسل لك، راني من الصباح غير نرسل لك عادل. ومرة لهيه. عادل، ما كملتناش الحكايه، عادل ما كملتناش، كي داير هذيك قصة. كمل لها، كمل عادل، كمل لها الحكايه. لا سيدي، رانا في البار ها باش نسمع، قول لي. كمل لها الحكايه. هذيك قصة تاع دوار الناقوس ما كملتناش عليها، تاع الدعاره اللي قلت لنا في دار دوار الناقوس كانت. وين هذاك تهضر انت؟ Parce que كاين دوار الناقوس تاع سموها يا رب، تاع العيون. Voilà. تاع العيون هو دوار الناقوس، هذاك هو دوار الناقوس. Normalement انت على بالك. دوار المروك وكاين دوار الناقوس. عند دوار مراركه. دوار المراكه اللي يضربوا الكارطه، اللي يضربوا فيه، اللي تقول لك زعما نتايا راه جايك خير كبير، هيا بلاصيه لي مرة. هذوك هما اللي كان يروح عندهم بونوار تما، بونوار اللي تزوج مع هذيك، قالت لها راهي جايتك تقبه شابه، تزوج مع بنت. بزاف انانيش يطلع يقول لهم الوطنيه، كيف الوطنية؟ انت قتلت كاع عباد الله. ما سمعتش به انت يا مهدي خويا، ما سمعتش به هذا بونوار شراه داير، ما سمعتش به. تاع الحرقة عادل normalement، non؟ لا، صاي كمل الحرقة دروك، ربي يعفي عليه، دروك يهود غير بوقاله تاع الكاشي. أوه. كيف راه يطلع خاوي يهود ماشي بوقال. ما فيهمش دراهم، نهود انا في بنادم على 4 دورو، بصح بوقال راه في واحد 500 300 مليون بوقال. اه. تما على حساب هضرتك عادل، يدخل البلاد قلعوهم له. هو كي يرقد يتخيل روحه زعما سبعة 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 من غير فرق، شغل راه في البلاد، راني في البلاد. Le problème راه مخبون في الغربة، كاع الدراهم اللي عنده وراه مخبون، ما راهش عايش حياته. عادل عادل، ولدك سالي راه يهضر معاك عادل. انا تعجبني في حاجة واحده، تضرهم والله تضرهم، تضرب في القلب نيشان. même الاخر غناها الغنية هذاك. لا لا لا، انت تعرف ايش تضرهم عادل؟ ضرني، شكون اللي غناها؟ حاجة الشاب شاب. كحلة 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 تاع كميل. عادل عادل، عابك انت تعرف ايش تضرهم انت؟ ونقول لك حاجة يعني. عادل. انا نعرفك غاية عادل، يا هاد الناس هادو غادي من بعد غادي يتكاكوا ياك، غادي يقولوا عادل تاع المكسيك قسما بالله لا كان ما يهضر. تكاكوش، لا jamais jamais jamais، كش منها. ها؟ راك سيري خويا، عنده 60 عام، هذا راه قريب قد الشيباني تاعك. شفتاه شفتاه شفتاه، هضرت معاه، شفتاه شفتاه، داير واحد الفيديو عنده. اي طلعت مع. يا ودي عادل عادل، انت عادل، كمل كيما راك وهضر كيما راك، هضر كاع la vérité شا كاين. ما لقيتش، حصلت انا هكا، راني غير قاعد هكا حصلت. عادل عادل عادل، غادي يجي واحد النهار، قاسما بالله يا غادي يجي واحد النهار يا غادي يولوا يقولوا يا الله يرحم هذاك الفم تاع عادل كان يهضر. غادي تكاكو. عادل عادل. حاولت انا شارك. عادل عادل. من الفوشيه اللي نوضتها وقلعوها لهم في البلاد، شارك باغي من. لا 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 عادل، انت راك تهضر، كاين واحد الناس صغار، كاين ما يعرفوش. مساكين هادو اللي راني خايف عليهم، la jeunesse la jeunesse. والله واه هاد la jeunesse هادو. بصح الناس كيما بونوار وكيما عادل، des fois والله العظيم يسمع واحد les histoires تاعك، يسمع واحد les histoires، كاين واحد الناس يحسبوك انت راك ما تخرف، كيما نقولوا حنا الناس بكري تخرف، ما على بالهمش بلي كاع شراك تحكي، كاع انت شراك تحكي كاع c'est la vérité، شرا صاري في وهران. la réalité la réalité. الناس هاي بدات تحلب، صاي فاقوا les gens. لا لا، انت راك تهضر، الناس حاسبين زعما انت راك تخرف عاد، راك جبد من راسك، c'est la réalité شرا صاري في وهران. غادي يجي واحد الوقت عادل ياك. لا ماشي غير في وهران، في الجزائر complet عادل. الجزائر. ها ولا مهدي كان يسكن حدايا شهر يسموه بالخير، واحد زيدينا كاع بزوز في الجامع، تقول لي ماشي. خلينا عادل عادل، ها خلينا مهدي ما يخسر. والله ما يعرف هذا محمد صاحبي، امها رفدها كرش. عادل صرات ما عندهاش histoire بزاف، عندها واحد 2 jours هنا صرات في مصغالي هذه، واحد عنده 60 عام في ال CEM ضرب طفل عنده 14 عام، قصر معاه والله تاع الدراع. L'affaire دروك راهم خاقين مع السحور، l'affaire اللي كنت نهضر عليها انا، السحور راني في عامين نهضر، دروك عاد بداو يدخلوا المقابرات، نهار اللي غادي يدوروا les affaires تاع les psychologues غادي الناس تولي توخ. واه. C'est vrai c'est vrai c'est vrai، ميشيل ميشيل ميشيل. عادل، قسما بالله غادي هاد les abonnés تاعك والناس اللي يتبعك كلهم يشوفوك، وكاع الناس اللي راهي تشوف les vidéos تاعك، parce que ماشي غير les abonnés تاعك، كاين بزاف ناس راهم يشوفوا les vidéos تاعك. غادي هاد الناس غادي يجي واحد العام عامين غادي يتكاكوا، غادي يقول الرب الكريم والله لا. عام عامين وين ندير كاسين هذيك كاع ما كاش. اسمع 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 اسمع، هذا عيط له البارح. يا ودنين. اسمع فوق، يرحم بوك مهدي، غادي تخرب بالضحك، اسمع. واه. السلام عليكم عادل، نقدروا كنا نهضروا مع عمر صحابي، راحوا عنده، قال لك غادي نقلع الفيديو وانت تقلع الفيديو. عادل اقلع الفيديو خويا باش هكا فاهمني، انت تدور à l'aise و demander à l'aise وفاهمني زعما يبقاو. راني غايب، راه يبقاو دابا والو. والله العظيم العظيم هضرت معاه، قال لي صاي غادي نقلع الفيديو وانت ثاني قلع الفيديو. زعما استغل مهدي هذا واحد الشيباني يعرف. ربي يحفظك، الله يعطيك الخير. والو. مع عمر صحابي راحوا عنده. شكون هذا عمر عادل؟ شكون؟ عمر اللي يسكن في الكاليطه اللي عندها مرتاحة قطعوا له سبعة سبعة قطعوا له. والله بصح شكون هذا عادل؟ présenter لنا شكون، والله ما نعرفش. مهدي هادو يسك مهدي، هادو كيما راس العين، هادو تاع دين، هادو تاع الجبل. مهدي كاش نهار رحنا نتاع راس العين، كاش نهار انا ما نفوتو مهدي تاع الكراني. عادل. بركمان كنت نروح مع مهدي الاخضر بالبركمان، كنا نهودوا البحر 96 97 مع 97. راس العين كنا نفوتوا des fois مهدي تاع الماء تقطع لهم الماء تاع مهدي بال moto. عادل عادل عادل. تاع خرا هاو عندهم البومبا، يجيبوا البومبا باش يقلعوا العين. وما عندهمش انت في les années 80 كان كاينه. ويقطع الخيط ويصبوا هذيك الشيء. عادل، شنو نقول لك خويا؟ تنجم تقول وهران، وهران هو عادل عادل. الكلب. في الخنز عادل، مخنز في الريحة. اي راني باغي نقبضه من ديك لاك، مهدي غادي يفهمني، نبقى مبشش مبشش ونواضر الحمر يشتكي، قال لي بصم تاع وينات فاقوا بي خلوطو. عادل عادل. la couleur تاع عادل، la couleur كي عادل. لما تشبه. Couleur morceau de viande pourrie، morceau de viande. هادو يهضروا اكثر من عزيز. عادل. كمل. عادل. نسقسيك والله غير sérieux، زعما يسقسيك واحد la question. هذا كحلة وهذاك ال vieux هذاك تاع 70 عام اللي يهضر، انا jamais شفتهم في وهران، ما نعرفهمش، انت تعرفهم؟ لا، هذاك 70 عام وقيله كان في الحبس مع سعد، كانوا يديروا قلبه بقلبه وبعد خرجوا في رحبه. تسمى داروها غير contre سعد، زعما جاي يهضر عليك. اسمعني اسمعني اسمعني، غادي نضحكك على سعد باش تفهم. هادو صحاب ال milieu تاع التيك توك، هذه مهدي يعرفها وراه متكلكلها وغادي يتكاكلها الخضر. سعد عطاوه دراهم باش يروح عمره، هما نساو باللي سعد ما عندهاش casier منين يجيب passeport. هادو ثاني مخوضين، باش تعرف باللي كاين غير مهابل في التيك توك. نيشان نيشان. هذا السيد ما عندهاش casier judiciaire، منين يجيب ال passeport؟ ما بونوار بونوار الوطنية ومنا. عادل، عادل. هاي مهدي، اسمع غير تالي. عادل، والله خليني نهضر، انا اللي نهضر عادل. سيري خليني نهضر، الله يرحم بوك. هذا ماشي دوك الحان، هو شباب. انت يا خويا مهدي راحنا، مهدي معاك راهنا. مهدي راح، الله يرحمه، راح الله يرحمه. هضر معايا هنا. علاه مهدي، علاه سيري خويا سيري غادي. راح روح عادل، اسمع فيك مهدي هضر. خليه خليه، vas-y عادل، قول قول، احنا نسمعوا فيك، قول. والله العظيم مهدي كبرت معايا، الحكايات اللي كنت نحكيهم انا، انت كبرت معايا وصاحبي ولد حومه وراجل، اللي كنت نحكيهم على روحي، est-ce que c'est des mensonges ولا c'est la réalité؟ هذا غير صح صح غير صح. par exemple يعني par exemple ما نقولوش حاجه، الله يهدينا الله يغفرنا من الوالدين. est-ce que ملي كنت نحكي les histoires تاعي، انت ولد حومتي وكبرت معايا، وعالي عالي ودان ولاد حومه كبار اللي كبروا معانا، عكاك انتوما la famille بزاف الجوارين، les histoires اللي حكيتهم انا، est-ce que j'ai inventé les histoires ولا c'est ما زدتش ما زدتش ما زدتش ما زدتش ما زدتش. بالك مهدي، بالك تقولي عادل tu as exagéré في شي صوالح، قول c'est la pure réalité. ما زدتش، بصح كنت نجم تضرب النح على شي صوالح. ما نجمش نطفي الضوء كي نلقى مرتاح يهضر على الوطنيه، تربي تربى. انا بونوار نستعمل شي. هذه après c'est ton choix. اول على بالك بونوار دروك، على بالك بعث لي 350 اورو زعما باش نهضر عليه في الخير، هاني نهضر. شكون هو؟ شكون هو؟ غادي تحكي رجله، رجله عندها 60 عام. مهدي مهدي جاي مغربية ويعاير في المخزن. عباك حبس لي عقلي، حبس لي مهدي تاع الشعيبات كتبهم بونوار خوتي تاع الشعيبات. نسيبته نسيبته مهدي، نسيبته نسيبته مريول، هذوك اللي نبغوهم مهدي، اللي كنا نطلبوا بكري انا وانت كل كبارات. هاي مهدي رفدت مقلة تاع زيت وحرقت بها، وحرقت بها نسيبه بالمقله هنا. في الوجه. في الوجه direct، صوتات اخويا. على بالك هادو اللي حكيت عليهم انا يا مهدي خويا، هادو ماشي كانوا في ال milieu تابو وانا كشفتهم. كي هضرت عليك بونوار، كي هضرت عليك، ما كاش غير انت بونوار، كاين الالوف تاع الناس كيما انت، الالوف الالوف تاع الناس. تاع نسا بكيتهم انت بونوار، تاع نسا بكيتهم، شي رجال ريحتوهم على القرعة تاع الرجال، انت تاع الرجال. بصح انا عاهدك بحاجة، انا مولا كلمه، انا جرتي باينة، جرتي عندي جره شابه. نعاهدك بحاجة بونوار خويا، غادي تشوف الجرة تاع عادل كي داير، غادي تشوف الجرة تاعي كي دايرة. الا زدت طولت عام عامين ما كيفك حد، غادي تولي دير كيما الكاريكو كي يقعد يفريني كي يطر تقول عليه pousse. دوك تشوف بونوار، tu vas voir، tu vas voir، دوك تشوف الجرة تاعي انا كي داير. كاع غادي ندخلكم الحبس كاع، والله الا غادي الجرة تاعي باذن الله غادي كاع تروحوا للحبس نتوما تاع الدعاره وال milieu، غادي كاع شتا ديك تاع كاع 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 غادي ندخلكم كاع la prison، vous allez partir en prison، ça c'est promis. هذا عاهد خوتي. شوف خوتي نطفي، سمحوا لي خوتي. سمعت انا نعرف، انا نعرف، انا كي نهضر على بنادم ونتبعه نتبعه ونقعد نعاير فيه مانيش ظالمه، ها والله. ويروحوا للحبس، غادي تروحوا للحبس. تقى l'affaire تاع بنور، تقى l'affaire تاعك سمو تاع ورده، واش بالشابه راه عندها 50 عام، انت راه عندك 60 عام. تعقل السيد كي درتو له في دراهم تعقل 200 مليون passe. شحال ديت انت بونوار؟ شحال ديت؟ دروك المفيد حكيم، واحد كيما بونوار كيبان لك حكيم، كيبان لك شادر؟ كيبان لي ما يعاود يقلع هذيك تاع يقلع التصويره اللي دايرها، parce que التصويره ما يستاهلهاش، ما يبقاش ما يعاودش يهضر على الاخر. Normalement واحد كيما هذاك حكيم ما يعاودش يهضر على الوطنية، غير ما كان يهضر على الوطنية. حكيم vrai خداع. البوقال اللي فيها البوقال وكاع نهودوا البوقال. حكيم انا كي نهضر معاك ماشي زعاقه، سقسي على l'affaire تاع كيسموه تاع مراد شراف. وما يقول اخويا انا ما كانش انا ها. هو يطلع معاك بالعاني، يطلع معاك مع الخضر يخاف منها، راك شتا الخضر يخاف، هو يطلع مع الخضر. ها هو يخاف حكيم، هو لو كان شاف تاع رجال الخضر يطلعوا معاه. ما يخافوش من ربي. لا خلينا من ربي، الفايدة ما ربي يقلعه فايده. راني جاي نطفي الضوء ونجي. ومن بعد يهضر يقول لهم حكيم ويسكن. ثم انت تحوس على الناس باش تجي تطلع عليهم انت وصحابك. عندك يدير حمك، عندك كباره كي داير حكيم عندك. الا قال لي قال لا خافوا منا، في بالي حنا قال لك خافوا منا ياك. لا يا رب اللي تضربه شتيه ما يهضر لك واحد الهضرة يهر عليك تاع كل شايف يهر عليك. هو milieu زعما، بصح كي يقبضوك حكيم يعروك، كي يقبضوك بوندا، كي يقبضوك 12 واحد وكاع كيما يعروا رجال هما كي يكونوا بزاف. ولا نيشان ويقربوك وين يقربوا في البلاد؟ حكيم خويا ما حوسي يخرك من بعد ويعيط يقول لك شابيني وبينك. حكيم قول له انا قتلت الناس نتايا، انا ما تهضرش معايا، ما تطلعش معايا، قول له انت كتلعب ماشي من بعد يلعبها لك لعبة. بيطلع بصح. ابو نور كان دخلها لنا وطنية وقال لك قشيحه وما يوجد. هو راه في 60 عام حبس في البلاد، 60 عام. 60 عام. والله ما يدخلش حياته للبلاد، البلاد تبقى هو يدخل البلاد يدخل هي طواوه. وهذيك بصح هذاك الفيديو تاع الدار هذيك اللي مهرسه بصح. هذيك فوضاوي، هذيك بناها العطايا باش يديرها les passes وكاع، باش يديروها les passes. وهذا عندك باغي يبان في التيك توك، يسكن في هذا، يسكن في فوضاوي بغا يبان، هذا تواليت ما عندهش. انا بو نوار اللي كان يقول لك الوطنية وانا راجل ونبغي بلادي. حكيم هذا سقسى عليك في اسبانيا، طاش بغا يدير؟ سمعني مليح، غادي يقول معني غادي كنت طلع لك ناس يقولوا كوا يديرها، باغي يخدمك ومن بعد يخدم بيك، يهودك في كاش glisseur بالحلوى بالبوقات. اسمع اسمع. هادو يخدمك عقل هو. اي على شراف ماشي بدراعه، شراف حشاها له قيدها له. لا هذاك عند روحه مقود وكاع، بصح غيبها له بونوار عند مقود على روحه. روحه. عادل خويا السلام عليكم، دقيقة برك. وعليكم السلام. اسمح لي عادل خويا، اوبيرا كان طالبك، كان يصبر في وحدين وكان طالبك وتنبلع التعليقات، قال لك روح عندي. واسمح لي التدخل عادل خويا. لا معليش احمد، انت يا خويا، احمد انت يا خويا. خويا والله لا نعزك انا ونبغيك. احمد اقعد معايا، ماشي مشروط اوبيرا، انت ثاني راجل نقيموك، ماشي غير مشروط، اطلع معايا. انا ثاني اللي يبغيك، شوف اللي يبغيك نحوس عليك انا اللي نشوفه يبغيك حتى انا نعزه ونبغيك. الناس تخاف، وهذا الخوف هو اللي خلى الناس يبقروا. هذا الخوف هو اللي خلى قيقي يعري على حومه، يعري عليهم قيقي. كي تعرف بونوا انت، كي تعرف بونوا. والله على حساب واش كاين اكبر كريم تاريخ. بصح انت مين؟ انت ماشي مهرن. يعرف كيف يعرف هذا هو جزائري، كيف ماشي من وهران؟ سما اللي ماشي من وهران ما يعرفش حكيم ولا كيفاه؟ شاد الله عليك وهراني، وين راهم ولاد وهران؟ وين راهم؟ شكون هما ولاد وهران؟ داريله؟ اش كنطلع عليك داريله ولا وين راهم؟ ايوه ربي يحفظك يا عادل. بسلامه العزيز. حكيم الناس تهدر، الناس تهدر. ثم صدمني في حيط انا ولد فاميليا وانا رجله وحاكم، انا نبغي البلاد. شنو تاعش حتى هذه؟ قول له لو كان جيت راجل قول له ما تديش قش بنت الحنش. نعرف مرتها قبل ما يتزوج معاها هي امها تا رجلها، قول لها هو. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خويا حكيم، انت من الوهر ما تعرفش بولونوار؟ اسمع غادي يهضر معاه. Normalement تعرفه، normalement اكبر رخيص في l'Algérie هو بولونوار. خويا صراو مشاكل، استغال استغال، غادي نحكي لك باش تعرف. واني سمعتك. صراو مشاكل، غير دقيقة غير دقيقه، صراو تفضل. مشاكل قشيحه، صراو مشاكل قشيحه وقاعد قاعد يقولوا بونوار بونوار هو اللي يضرب علينا ويجيب لنا حقنا ومنا، وحنا قعدنا نهضروا معاه بكل. يضرب عليك، يضرب باش يضرب عليك، على يضرب على الناس اللي قتلهم. انت وين تسكن خويا؟ وين تسكن؟ غير سقسي هادو اللي قالوا لك بونوار يسلك علينا، عندهم عقلية تاع وانا واحد يسلك علينا، مش يسلك علينا، شغل تما معمر وجماعه اللي كانوا يديروا له يقول لك هذا قدره عالي ومنك. هادو كاع دايرين كاع نساهم معوجينهم وكاع دايرين افيسي صاير. نيشان نيشان، واه gros دقدك gros criminel. هادوك اللي تشوف فيهم صحاب بلوتين معمر والسوق هادو. جيب الحلوى. عصام. جيب الحلوى. ما بغيتش نهضر، داخل معايا، نساهم كاع مدخلينهم هادوك، نساهم كاع معوجينهم. نيشان. وكاع يكرهوني، وي عادل انت اخونا من عدي. عادل كمل، راني معاك خويا عادل. عادل t'as vrai les hommes avec un gros H. حاب نهضر على هذا اللي حشاها لي، قال لي انا ولد فاميليا وانا ما كاش واحد دخل عندك وقال لك هذا هالشيء يدير، ما قالولكش؟ طيب انا كنت جا عندي واحد اخر. انا حاكم دروك، انت راك سمعت، انا ما نقولكش الله يسهل عليك، راك كبير ما كاينش اللي يحكم فيك. حرص يعاود يخرك ويعيطوا لك في التليفون يقول لك شوف لي، يقول لك بونوار راجل، انت ماشي راجل. تسمع فيا وتقول له بونوار راجل، c'est vraiment. ماشي راجل. ماشي اسمعني راجل. اسمعني خويا، اسمعني ماشي اسمعني. راجل خويا، ماشي راجل. قال لي حكيم عطيني بعد عيط لي حكيم قال لي اعطيني ال numéro، حكيم ما عطاش ال numéro. هيا عرفت باللي numéro. شافه في اسبانيا، شافه في اسبانيا، شي يقول له سامي، يقول له من بعد باش يروح عند قهوة كاع، يقول له هو ما تخدمش على روحك، خليك من هذه الخدمة على روحي تم قوتها. انا راني مشوقي، انا راني مشوقي حكيم parce que نقول لك شنو. jamais سمعت حكيم، jamais سمعت. في live يقول لك عبد القادر يدخل واحد في حيط. باينة هذيك. انا اللي خلعتني سام. والهضره الشابة. اسمعني. هذاك اللي حداه انا نشوفها دخلها غير طنيز، وهذاك اللي حداه. هذاك هذا لا صافا، هذا فوضوي مسكين. هذاك. يطلع صفا ما تضايقش، هذا ساكن في قريطه، ساكن حدا حوش الصنامي، غير عطاه هذا مسكين هذا. بصح شوف شوف، اللي يعطيني تليفون انا بغيت التليفون وعيط لي وقلت لي خدم على روحك، عباك باللي نهودك انت تهود في هذاك البوطي تاعك نهودك. واه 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 واه، يدير تقصي دروك على بونوار، هو يقول لك بونوار كي تعرفه انت روكور خويا. اوه، كاع ماشي انسان. ثم خوتنا خلوهم normal يضربوا في الكاشيات في البلاد. انا مليحة. قلت صاحبي. يا انا خويا، انا ما نبغيش كاشيات في البلاد خويا. انا contre الكاشيات في البلاد. هذه مشاكل في الكاشيات القوته، ماشي الكاشيات تاع عباد الله.